بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله الله يسلط رسله على من يشاء. ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول. وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. ولله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه. وما نهاكم عنه فانتهوا. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. آمنت بالله صدق الله العظيم.